ومعنا من باب العمود، وأخيرا وصلت إلى المكان ليلى عودة. إذن قل ما يقال عن هذا الوضع أنه في غاية من الخطورة. نعم بالفعل غاية من الخطورة وقابل للتصعيد أكثر فأكثر بعد أن قصفت القدس، وإن كان هذا القصف حتى هذه اللحظة كان محدودا في بعض المناطق تركزت في منطقة أبو غوش، ولكن مجرد أن تقصف مدينة القدس أعتقد أن هذه تشكل ضربة موجعة للمؤسستين الأمنية والسياسية في إسرائيل. لذلك التصعيد بدأ فورا ولم ينتظر المستوى السياسي ولا العسكري الإسرائيلي لقصف المباشر في قصف قطاع غزة، ما أدى حتى هذه اللحظة إلى مقتل 9 من الفلسطينيين، 3 منهم من الأطفال. وحتى هذه اللحظة قبل خروجنا في هذا البث كان هناك تحليق مكثف لطائرات استطلاع إسرائيلية على علو منخفض. على المستوى الإسرائيلي بالنسبة لعملية القصف في مدينة القدس كانت هناك حالة هلع خوف على مستوى الإسرائيليين، سواء في الشوارع أو في المحال التجارية والمراكز التجارية الكبرى التي قبل قليل أغلقت محلها بشكل تام، وهذا ليس في التوقيت المناسب للإغلاق، استباق لعملية الإغلاق تخوفا من تدهور الأوضاع. القصف في مدينة القدس بحسب كان العبرية تم خلال ترأس نتنياهو لجلسة الكابينت في مكتبه في مدينة القدس، وبيني غانتس وزير الجيش الإسرائيلي أعلن قبل قليل أن هناك سيكون وضع خاص من مسافة 0 إلى 80 كيلو متر، فهذا يعني أن هناك حالة تأهب عند حدود قطاع غزة. أيضا هناك وسائل الإعلام الإسرائيلية بدأت تتحدث بشكل كبير جدا عن الاستعداد وفقا لمصادر عسكرية إسرائيلية. الاستعدادات لعملية واسعة وكبيرة في غزة ستستمر لعدة أيام، وهذا ما يبدو عليه الحال. عملية قصف القدس هي التي ستشكل ردة فعل الكبرى الإسرائيلية، سيكون صداها في قطاع غزة بطبيعة الحال. وبدأ هذا الصدى باستهداف المدنيين ومقتل 9 من الفلسطينيين من بينهم 3 أطفال. شكرا لك ليلى عودة من القدس.